ليش لما تقول 3 ساعات و40 دقيقة بتكون جملة عادية، ولكن لما تقول 3 أشهر و40 يوم بتكون جملة مش عادية؟ وليش بتقدر تقول سنة و8 أشهر بس ما بتقدر تقول أسبوع و8 أيام؟ شو اللي بيخلي الرقم 40 مقبول لما تحكي عن الدقائق في الساعات ومرفوض لما تحكي عن أيام الشهر؟ وشو اللي بيخلي الرقم 8 مقبول في أشهر السنة ومرفوض في أيام الأسبوع؟ هذا هو ملخص الأنظمة العددية. طبعا احنا لما نحكي عن الأنظمة العددية بطريقة الرياضيات البحتة راح يكون الموضوع كتير ممل وصعب، ولكن احنا راح نحكي عنه بأمثلة سهلة يومية من حياتنا، وهذا هو أسلوب قناتنا. فإذا أنت بتزور قناتنا لأول مرة اضغط زر الاشتراك وفعل الجرس، راح تستمتع في هذه الحلقة وراح تستمتع أكثر في الحلقات القادمة. أشهر نظام عد نستخدمه بشكل يومي هو نظام العد العشري، وأساس ابتكار نظام العد العشري هو أصابع اليد، لأنه إحنا في عنا 10 أصابع في الأيدي. طبعا النظام العشري مكون من 10 قيم مختلفة للخانة الواحدة، وهذه القيم العشرة هي من 0 إلى 9. بدي تركز معي شوي لأنه ما في رقم 10 في النظام العشري، أكبر رقم هو 9. العشرة عبارة عن عدد، يعني 1 وجنبها 0، يعني حزمة كاملة وعدد الأجزاء تعادل 0. ليش ما في 10 في النظام العشري؟ تخيل لو بدنا نحكي عن النظام السباعي اللي هو الأسبوع مثلا، هل بتقدر تقول أسبوع و7 أيام؟ لا، بدك تقول أسبوعين، فبدك تعبر عنها رقميا 2 وجنبها 0، يعني أسبوعين و0 يوم. إحنا لما بدنا نعبر رقميا عن أي رقم عشري راح نكتبه مثلا بالشكل التالي. خلينا ناخذ الرقم 73. 73 بعبر عن 7 حزم كاملات وثلاث أجزاء، يعني فراطة ما كملت الحزمة الكاملة. هذا هو مبدأ الكتابة باختصار. طيب خلينا ناخذ النظام السباعي. النظام السباعي قلنا أكبر رقم فيه هو رقم 6، يعني أنت لما تبدأ بالعد راح تبدأ من 1 2 3 4 5 6 وبعديها 10 أو 1 وجنبها 0، يعني أسبوع كامل و0 أيام. بعديها أسبوع ويوم، يعني 1 وجنبها 1. بعديها أسبوع ويومين، 1 وجنبها 2، لحد ما توصل أسبوع و6 أيام، 1 وجنبها 6. طب لما أضيف كمان يوم راح تصير أسبوعين كاملات، يعني 2 وجنبها 0. كيف إحنا ممكن نحول بين النظام العشري والنظام السباعي؟ لو أنا أحكي لك رقميا حول لي الرقم 21 من عشري إلى سباعي، راح تحس الموضوع صعب. بس لما أجي أسألك إياه بطريقة سهلة وأقول لك ال 21 يوم كم أسبوع، تلقائيا راح تقول لي 3 أسابيع. طيب 3 أسابيع وكم يوم؟ 3 أسابيع تماما، يعني 3 أسابيع و0 يوم، فراح تكتبها 3 وجنبها 0. نفس الإشي لما أجي أحكي لك 15 يوم كم أسبوع، راح تحكي لي أسبوعين ويوم، يعني 2 وجنبها 1. وهذا هو المبدأ باختصار. انت شو عملت؟ انت عملت في ذهنك انك قسمت الرقم الى 7، فالرقم 21 لما قسمته على 7 طلع معك 3 والباقي 0، 3 والباقي 0. ولما حولت ال 15 لسباعي قسمت ال 15 على 7 طلعت النتيجة 2 والباقي 1. هذا هو باختصار المبدأ. طب لما بدنا نحول بالعكس، خلينا نقول أسبوعين و3 أيام كم يوم؟ رح تطلع معك النتيجة 17. نفس السؤال رياضيا بجي بحكي لك إياه، 23 حول لي إياها من سباعي إلى عشري، التنين ضربتها في 7 يعني 14 وأضفت إلها 3 يعني 17. هاي أنت قدرت تحول بين السباعي والعشري بسهولة، من سباعي إلى عشري ومن عشري إلى سباعي. لما تفهم هذا المبدأ راح يكون سهل عليك كل الأنظمة العددية. خلينا نقول مثلا النظام السداسي. النظام السداسي أكبر رقم فيه هو ال5، والنظام الثماني أكبر رقم فيه هو ال7. لو جيت قلت لك حول لي الرقم 13 من عشري إلى سداسي، راح تجي بكل بساطة تقسم 13 على 6 يساوي 2 والباقي 1. الأنظمة العددية كلها متشابهة، بس إحنا بهمنا نعرف شو أكبر قيمة بتاخدها الخانة الواحدة. الأنظمة اللي أقل من 10 سهلة، ولكن لما نروح للأنظمة اللي أكبر من 10 ممكن يصير في شوية اختلاف، ولكن برضه سهل. أشهر الأنظمة العددية الأكبر من 10 هي نظام العد الستيني، وإحنا بنستخدمه في الثواني وفي الدقائق. لو جينا نقول كيف بنكتب الرقم الستيني على شكل أرقام، أشهر شكل له هو شكل الساعة. راح تشوف إنه في عندنا 00 نقطتين 00، هذا شكل الساعة. ليش 00 وبينهم نقطتين؟ الصفر صفر لأنه قيمة الفراطة أو قيمة الأجزاء ممكن تكون من 0 إلى 59، وبعد ما نوصل 59 نحصل على واحد صحيح هو الدقيقة. يعني لو أنا جيت قلت لك 20 ثانية زائد 20 ثانية راح تقول لي 40.
طب زائد 20 ثانية راح تقول لي دقيقة كاملة وصفر، لأنه أكبر رقم تقبله خانة الآحاد هو 59. فإحنا في عندنا خانتين آحاد وخانتين عشرات. طيب التحويل برضه بصير التحويل بنفس الطريقة. ممكن أنا أجي أحكي لك ال 61 ثانية كم دقيقة، أو عبر لي عنها بالدقائق والثواني. راح تيجي تكتبها 0.1.01، يعني دقيقة وثانية. طب ليش حطيت صفر على شمال الدقائق وليش حطيت صفر على شمال الثواني؟ لأنك أنت في ذهنك بتعرف إنه خانة الآحاد لازم تكون رقمين، هي من 00 إلى 59، وخانة الدقائق كذلك. وأنت حولت بنفس الطريقة اللي حولت فيها بالنظام السباعي. فلو أنا أجي أحكي لك 180 حول لي إياها لنظام ستيني، راح تقول 180 تقسيم 60 يساوي 3 والباقي صفر. طب لو جيت قلت لك حول لي 50 من نظام 10 إلى نظام ستيني، راح تقول 50 تقسيم 60 يساوي صفر والباقي 50، فراح تكتبها صفر والباقي 50. هذا المبدأ ببساطة. طبعا احنا لحد هلأ حكينا بس عن الآحاد والعشرات. طيب كيف خانات المئات والآلاف ممكن نتعامل معها؟ نتعامل معها بنفس الطريقة. يعني احنا عندنا قلنا في النظام العشري أكبر رقم هو 9. طب لما نقول 9 زائد 1، التسعة ما بنفع تكبر، وبالتالي بتصير صفر وبنضيف 1 للخانة التي تليها. طبعا رقم 1 احنا بنقدر نعبر عنه بالشكل التالي: صفار ما لا نهاية نحو اليسار. فانت قيمة الصفر اللي على يسار التسعة بده يكبر ويصير 1. لما نوصل للرقم 19 ونضيف كمان 1، التسعة بترجع صفر والخانة التي تليها بتزيد 1 فبصير 20. وبنضل ماشيين على هذا المبدأ لحد ما نوصل للرقم 99. التسعة بنضيف لها 1 بتصير صفر وبنضيف 1 للتسعة الثانية، التسعة الثانية ما بتقبل كمان 1 بتصير صفر وبنفتح خانة جديدة فبصير الرقم 100. نفس المبدأ طبقه على كل الأنظمة. لو رحنا على النظام السباعي، النظام السباعي أكبر رقم فيه هو 6. ف6 زائد 1 راح تصير صفر وتكبر الخانة الثانية وتصير 1، وراح نضل مستمرين لحد ما نوصل للرقم 66. 66 زائد 1 يساوي 100، لأنه الستة ما في أكبر منها لا في هذه الخانة ولا في هذه الخانة. برضو الأنظمة العددية الكبرى بتستخدم نفس المبدأ. فلو رحنا للساعة، الساعة لو إحنا حصلنا على 59 ثانية وأضفنا لها 1 راح تصير في خانة العشرات 1 وهو نتصفر. بعدها ممكن تكمل، ممكن نوصل 10 دقائق، إحنا لحد هلأ في السليم. راح تضل تكبر الدقائق لحد ما تصير 59 وتكبر الثواني لحد ما تصير 59. لما نضيف كمان ثانية، ال 59 ما في أكبر منها فبتصير صفر وبنضيف 1 للخانة الثانية. خانتين العشرات فبنضيف لهم 1 ما بيقبلوا فبنفتح خانة جديدة اللي هي خانة المئات وبصير عندنا ساعة كاملة. طبعا الأنظمة العددية الشهيرة اللي احنا بنستخدمها في حياتنا كلها مرتبطة بالوقت. في عندنا نظام سباعي في الأسابيع، وفي عندنا نظام 12 في أشهر السنة، وفي عندنا نظام 24 في ساعات اليوم، وفي عندنا نظام 30 في أيام الشهر، وفي عندنا نظام 60 في الدقائق والثواني، وعندنا نظام 365 في أيام السنة. طيب في أنظمة أخرى مشهورة ولكن مش في الحياة العامة وإنما خاصة بالكمبيوتر فقط، وهذه الأنظمة هي الثنائي والثماني والثالث عشري. النظام الثنائي يحتوي على قيمتين فقط في الخانة الواحدة، وهدول القيمتين هم 0 و1. فإحنا لو نجي بدنا نعد في النظام الثنائي راح نبدأ من 0 1 10 11 100 101 110 111 1000 1001 1010 1011 1100 1101 1110 1111 10000. إذا ما استوعبت نظام العد خلينا ناخذ نظام أكبر شوي، نروح مثلا على النظام الرباعي. النظام الرباعي أكبر رقم فيه 3، فإحنا لو بدأنا بالعد راح نبدأ من 0 1 2 3 بعدها 10 11 12 13 20 21 22 23 30 31 32 33 100 101 102 103 110. وهذا المبدأ اللي إحنا بدنا نكون شغالين عليه. لو بدك تعد بالثواني رح تقول 1 2 3 4 5 6 7 لحد ما توصل 59، بعدها تقول دقيقة، دقيقة 1 دقيقة و2 دقيقة و20 دقيقة و40 دقيقة و59 دقيقتين، بعدها توصل 50 دقيقة 50 دقيقة و50 ثانية 50 دقيقة و59 ثانية، بعدها 51 دقيقة لحد ما توصل 59 و59 بتقول ساعة و0 دقيقة و0 ثانية. وطبعا انت ما تستهين في قدرات العقل البشري بالتمييز بين أنظمة العد المختلفة. يعني خليني أعطيك مثال في أنظمة عددية مختلفة في جملة واحدة. لو أنا قلت لك عبي نموذج التالي اللي هو عمرك بالدقائق،
وكتب لك في النموذج فراغ للسنوات وفراغ للأشهر، بعدين أيام، ساعات، دقائق. احنا فعليا استخدمنا 5 أنظمة مختلفة في هذه الجملة. انت عندك عدد السنوات هو نظام عشري، ممكن تعبيه من صفر إلى ما لا نهاية. ولكن عند الأشهر انت بتستخدم نظام 12، يعني هذه القيمة مستحيل تكون إلا من 0 إلى 11 فقط. ما في حدا ممكن يحكي لك عمره 20 سنة و15 شهر، مرفوض، مش ممكن. فالقيمة محصورة ما بين 0 و11 بس. وبعديها في عندنا عدد أيام الشهر اللي هي من 0 إلى 29 فقط، والساعات من 0 إلى 23، والدقائق من 0 إلى 59. فلو قلنا إنه في عندنا شخص عمره 99 سنة و11 شهر و29 يوم و23 ساعة و59 دقيقة، بعد دقيقة قديش راح يصير عمره؟ انت وصلت للنتيجة بثانية. ولكن فعليا عقلك شو عمل؟ أول إشي أخذ الدقيقة وضافها للدقائق. عندنا 59 وهذا نظام 60، فإحنا ما بنقبل رقم أكثر من 59، فبدنا نصفره ونضيف واحد للقيمة الأكبر اللي هي قيمة الساعات. الساعات 23 في نظام 24، إذا مش ممكن تكون أكبر، فبنحولها لصفر وبنضيف واحد إلى القيمة الأكبر اللي هي الأيام. الأيام عندنا 29 يوم، 29 ما في أكبر من هذا الرقم في النظام الثلاثيني، فبنحوله لصفر وبنضيف قيمة أكبر للخانة الأكبر اللي هي الأشهر. الأشهر 11 وما في مجال يكون في أكثر من 11 شهر، فبنحولها لصفر وبنضيف واحد إلى السنوات. رحنا على السنوات وكانت قيمتها 99، ضفنا الواحد للتسعة. التسعة بما انها بنظام عشري اذا لازم تصير صفر ونعطي الواحد للعشرات اللي هي 90. رحنا ل90 ما قبلت الواحد فصارت صفر وفتحنا خانة جديدة قيمتها 100. شفت انا قديش شرحت؟ هذا اللي شرحته كله عقلك قام فيه باقل من ثانية. فما تستهين في قدرات العقل البشري بتحليل الارقام والانظمة العددية. طبعا بالنسبة قناتنا كان عدد المشتركين فيها 1076 وصاروا اليوم 1104، يعني ارتفعت القيمة عندنا بمقدار 28 مشترك. وهذه القيمة بنعبر عنها بالنظام السباعي والنظام الثنائي بالشكل التالي. بشوفكم بالفيديو الجاي، إلى اللقاء.